أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى بسم الله الرحمن الرحيم. ألا
لهم البشرى لهم البشرى لهم البشرى لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا بديل لكلمات الله ذلك هو الفوز
ولا إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بسم الله والنهار إذا جلاها والليل إذا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد